مرحبا شيخ. التكبير. الله اكبر. شان القرآن. زنداباد. شمس القرآن قال يوسف عبد الله ادريس. زنداباد. ما شاء الله شيخ ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم. ما شاء الله سبحان الله. اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم. ما شاء الله شيخ ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا شيخ مرحبا. جزاك الله.